القبض على عصابة خطيرة حاولوا اختطاف طفل. حدث هذا ليلة البارحة بولاية القليعة بعدما تفطن سكان الحي لمحاولة اختطاف طفل، والحمد لله حكم واحد منهم، حيث قاموا بربطه واحتجازه لتسليمه لعناصر الدرك الوطني. الحمد لله يا ربي. كانوا هذو الزوج، ها مرة ها واحد وها الزوج، هما اللي شافوهم وشدوا واحد فيهم شد في خويا الصغير والاخر راح يجري جا خبرنا. الحقنا عليهم، كانوا في ربعة من الناس وكانوا رافدين أسلحة بيضاء معاهم. le temps اللي لحقت ليهم أنا ديماراو بيهم بالطفل، خويا الصغير اللي خطفوه. ايا واش درت انايا؟ لحقتهم بالطوموبيل وضربتهم بالطوموبيل وديكاليتهم. كي لحقتهم بالطوموبيل وديكاليتهم دير لحقت دخلت راسي داخل الطوموبيل باش نجبد خويا الصغير، واحد فيهم ضربني baïonnette او قاسني à peine هنايا، ماشي حاجة كبيره، الحمد لله. ريكيبيريت خويا صغير وراجي. واحد فيهم من شرشال، واحد فيهم من القليعه من الواد و des repris de justice، والاخرين هربوا لي. ها ما احكي لهم كيف صارت l'action، كيف صارت. انا ويحيى بعد كنا فايتين في الطريق، شفنا فيصل يلعب عند الدار. بعد عيطوا له المافيا المافيا. حبسنا عندهم، حسبوا لهم معنا، وبعد قالوا لنا لا لا. هيا قال لهم لا لا الطريق. قالوا له ارواح ارواح. كي جا عندهم جا الشوفير، قالوا لا لا روح ملي كي راح بدا يسقسي فيه est-ce que انت وليد جمال، est-ce que وليد. سقساوه الى وليد جمال قريبيس. من بعد؟ ومن بعد قالوا عاودوا لي ملي، كي عاودوا لي ملهيه جيت تايا. شكون فيهم اللي رفدوا وبلع له فمه ودخلوا داخل الطوموبيل؟ بولحية اللي كان ذاك لابس بولحية قميص. grande taille. هذاك هو. اللي ضربته انايا فتحت له راسه. هذاك هو. ايه صح، زيد. بعد كي جيت تايا رفدوه، حط كان يدخلهم من الكارو كي ما يقدرش يفتح الباب، ريان يجبد وهو يجبد. هذا ريان خويا الصغير كان يتسحب مع خويا الصغير والاخرين يشارجيو فيه ويحوسوا يقلعوا. ردوا بالكم، ردوا بالكم على ولادكم. هذوما جاو يخطفوا لي خويا الصغير وضاربت معاهم وراجي. الحمد لله يا ربي، ما نقول لكمش انا واحد صح انا قبيح وربي قدرني عليهم كاع كيما راهم. هام زوج منهم انا قبضناهم، واحد صرعته، واحد طرطقت له رجلو، والاخر الزوج كيف كيف راهو هنايا، راهم زوج. والله يحفظ كيما يقول لك خاوتنا الدرك الوطني اللي قاموا بالواجب وكانوا ثم ثم عندهم، لحقوا عليهم وداوهم وكلش راهم موثق، الكاميرات راهم حاكمين كلش. وهذوما كيما يقول لك شت عباد اوراجي، بصح كيما هذوما مازال ما شفتش. Grave grave. والحمد لله اللي سلكت على خير. ومازالوا الزوج الاخرين هذوك اللي ما حكموهمش، الزوج هذوك الاخرين من الغدوه قبضوهم صحة، ما قبضوهمش نعرف خدمتي والله ونعرف طيح روح، قسما بالله العلي العظيم.